لو الحكاية فيها إن فيكو. آمين يا رب. اللهم أذقها برد العفو وحلاوة القرب وجميل المحبة. آمين يا رب. آمين يا رب. لقد أمضت أيامها وهي تعرف خلقك بك وتحببك إليهم. يا رب. يا من أكرمها فجعلها بابا لتحبيب خلقك إليه. يا رب. حلاوات هذه المحبة. يا رب. أدركها في دواوين الأحبة. يا رب. نعم. اللهم اجعلها في هذه الليلة في أسعد مراتب المحبوبية. آمين. اللهم اجعلها أسعد الليالي عليها. يا رب. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. يا رب. واجعل بينها وبين صحبك وغضبك وعذابك وقاية وجنة. يا رب. اللهم إنه ليس للضعيف سواك. يا رب. وقد أظهرت بين يديك ضعفها. يا رب. وليس للمقطع إلا وقد انقطعت إليه. يا رب.